انا شفت فيديوهات عن المكان ده معموله 2008 و2009 وناس بتستغيث استغاثات، الحقوا القبه هتقع، الحقوا الباب، الحقوا السور، الحقوا، استغاثات من 2008. القبة مبهدلة خالص، عندها شغل حلو قوي القبة دي. وبص برضو الابواب، الباب هنا وهنا، بصوا والشبابيك والكلام ده كله. طبعا السور زي ما في حتت منه جوه وفي حتت منه اختفت، يعني حاجه. دي بواقي السور اهي. طب كويس، يعني بواقي السور موجودة، دي حاجة كويسة. او الناحية دي برضو كويس، كويس انها ما اترمتش، يعني لسه في امل انها تترمم وتتعمل. الكلاب زعلانه قوي، بصوا زعلانين جدا ان انا جيت اقتحمت عليهم المنزل بتاعهم. انا عامل الفيديو ده عشان الناس تشوفه ويحسوا نفس اللي انا حاسه. كسفه، انا مكسوف وانا واقف هنا، واتمنى اللي يشوفوا الفيديو ده يتكسفوا زيي. المركب اللي كان عليها نابليون بونابرت وهو جاي مصر كان عليها واحد اسمه جوزيف أنتلم ساف. ده ما كانش جندي، كان في المدرسة البحرية فعلا، بس كان صغير في السن. ده كان الفاليه بتاع نابليون أو الخادم الخاص بتاعه. رجع فرنسا تاني، حارب مع نابليون في حرب ترافالجار اللي هي ضد الإنجليز، والمركب بتاعته غرقت، عليها 1200 بحار، 150 بس نجوا، وخد بلطة في وشه. حارب معاه في ووترلو، ولما سقط النسر بعد لامونتي دو لاجل او صعود النسر او حرب ال100 يوم بتاعت نابليون وخسر نابليون، ساب العسكريه واشتغل في التجاره، بس ما قدرش عشان كان راجل عسكري شديد. طلب من صديقه انه ابوه الراجل السياسي الشهير لوكوند دي سيجور انه يتوسط له عند حد عشان يشتغل في العسكريه. حارب مع ابراهيم باشا في معركه قونيا، كان واحد من 2 جنرالات معاه انتصروا على الاتراك ووصلوا لحد حدود الاستانه. حفيده بنته الملكه نازلي، مرات الملك فؤاد وام الملك فاروق، سافر قابل محمد علي في القصر بتاعه في شبرا. محمد علي اعجب بيه جدا، بس ما قالوش يمسك حاجه في الجيش، قال له تروح تدور لي في السودان على فحم، انا عايز فحم علشان نقدر نقوم الصناعه. سافر ما لقاش فحم، بس لقى زيت، جبل الزيت، ورجع عشان يبلغ محمد علي في رجوع ابراهيم باشا من حمله الحجاز. طبعا ابراهيم باشا في حمله الحجاز كان الجنود 3 سنين بيحاربوا حرب غير نظاميه. فلما شاف جوزيف ساف اعجب بيه واعجب بفكره واعجب بنشوفيته، عشان ابراهيم باشا كان ناشف برضه، واعجب بعسكريته، وقال لك الراجل ده زي الجيش الفرنساوي، جيش نظامي، احنا هنخليه يساعدنا ان احنا نعمل جيش مصري قوي. وابتدوا فعلا عند القلعه، ابتدى يداله 500 مملوك صغيرين، مش مماليك بتوع المذبحه دول راحوا خلاص، لكن في مماليك صغيرين اداله 500 واحد منهم وقال له درب دول. فابتدى قدام القلعه، ومحمد علي حاضر وابراهيم باشا حاضر والمماليك واقفين، واليمين در والشمال در وكتفين سلاح والكلام ده كله. بس المماليك مش عايزه تاخد الاوامر من واحد فرنسيس، من واحد خواجه. فابراهيم باشا بنفسه راح نزل وقف في وسط العساكر وياخد اوامر من جوزيف ساف، علشان هم كمان يشوفوا ان ابراهيم باشا القائد بتاعهم بياخد الاوامر، هم كمان ياخدوا اوامر ويعملوا زيه. الارناؤوط والالبان وبقيه الجيوش ابتدوا يبصوا للتدريبات دي بعين قلق، قلقوا، فخافوا محمد علي وابراهيم على سليمان الفرنساوي ساعتها. ساف خافوا، ساف مش سيف، عشان شوف فيديوهات كتير بيقولوا سيف واسمه ساف. خافوا عليه وقالوا له انت تروح المدرسه دي في اسوان. فتح المدرسه في اسوان وابتدى يمرن المماليك. المماليك برضه مش مبسوطين انه واحد من الفرنسيس، واحد فرنساوي هو اللي بيمرنهم، فاتفقوا انهم يقتلوه. ففي وسط تمرين على ضرب النار واقف الكولونيل ساف في حته، قاموا موجهين البنادق بتاعتهم ناحيته وضربوا عليه نار. الرصاص عدى يمين عدى شمال بس ما صابوش. اتجنن ونزل عليهم جري، ونازل جري بقى بيخبط يمين وبيخبط شمال بالتاف ويزقهم، وهو بيزعق بيقول لهم ازاي جنودي تخطئ الهدف. طبعا هم يعني قال لك ده هيقتلنا،
هو كل اللي فارق معاه ازاي يخطئوا الهدف، وقام واخد كام خطوه لورا ومطلع السيف بتاعه وقال لهم اللي عايز يهجم عليا يهجم، انا جاهز. كله سكت، محدش توقع الرد الفعل ده، وابتدوا يقربوا منه، واللي يبوس كتفه واللي يبوس راسه. وهنا بس تحول لكولونيل سيف، تحول لسليمان الفرنساوي. ودي كانت نقطة تحول في حياة سليمان الفرنساوي. مرن المماليك، مرن مصريين، وعمل الجيش المصري الحديث. طبعا الكلام ده أنا جبته من كتاب اسمه الجنراليسيم سليمان باشا أو جنرال الجنرالات سليمان باشا. اتكتب أو طبع 1886 من واحد اسمه إيمي. هتلاقوه على الإنترنت موجود. الكتاب ده رائع وبيحكي قصص الحروب المصرية من 1820 ل 1860. الراجل ده حارب عشان مصر، عشان يدافع عن حدود مصر. الراجل ده أسس جيش مصر الحديث. الراجل ده أكيد يستاهل مننا أكتر من كده. شغل حاجة يعني، ده غالبا التاتش بتاعنا يعني. بص الألوان، بقية الألوان هنا عاملة ازاي. الحيطة، بص الشغل. حاول اعمل لكم زوم ان كده. حاجة تحفة. بص بقى على الألوان تحت بتاعت الرخام. بص من فوق حتى، يعني بص الحتت اللي فوق حاجات حلوة. الكلاب متضايقة جدا، اقتحمت منزلهم. حاجة روعة، حلو قوي، حلو قوي ومتبهدل قوي. والكلمتين دول لما بيجوا مع بعض، حلو ومتبهدل، بتبقى حاجة مؤلمة جدا. في حاجة ممكن نعملها، هي صغيرة قوي بس أعتقد هيبقى ليها معنى كبير. هنعمل حاجة، أقل حاجة ممكن نعملها، ده أقل واجب يا جنرال.